الأب ظهر، ولما يروح بتلاقي حالك ما في ظهر، فبتتعب بالدنيا كثير. لما بتصير بدك تحارب كل هدول اللي عم بيحاولوا يتحكموا فيك حتى وانت صغير. يعني بتشوف قصص يمكن الأم والأب بيحموك منها، بس لما بيختفوا من الصورة بتصير انت بدك تكون ظهر حالك. وحدة، بتحس الدنيا لما